الزواج مش بس قصة حب بين شخصين، الزواج مشروع عائلي كامل. فجأة بتصير عندك عائلة جديدة، عادات جديدة، أصوات جديدة، وحتى قوانين ما كنت تعرف بوجودها. وفي قلب هذا المشروع في شخصية واحدة قادرة تحول اليوم الهادي لحلقة كوميدية كاملة. اسم هاي الشخصية الحماة، اللي وجودها بيشبه برنامج شغال في الخلفية، أحيانا بخفف عنك الضغوط وأحيانا بخليك تعمل ريستارت لحياتك الزوجية وبدون ما تفهم السبب. المضحك إنه كل المجتمعات عندها نسخة من هاي الشخصية، وكل الثقافات بتحكي عنها بنفس النبرة، كأنه الحماة ظاهرة عالمية مش بس محلية. فبهاي الرحلة رح نغوص مع بعض بداخل هاي الشخصية لحتى نكتشف إنه كيف شخص واحد بس بوجوده قادر يغير كل توازنات العائلة ويحول اليوم العادي لكوميديا يومية ممتعة وأحيانا مرهقة. أيها السيدات والسادة، أهلا بكم في بوبان. هنا نستكشف الماضي والحاضر والمستقبل. بحب أخبركم يا حلو ويا حلوتي إنه رحلتنا الاستكشافية اليوم كفيلة إنها تغير انطباعكم عن الحماة اللي الأغلب بشوفها وحش على هيئة بشر. حتكتشف إنها بس كتاية وكائن كيوت ولطيف وحلو مستحيل يأذي تقريبا. يعني قصتنا بتبلش بأمريكا، تحديدا بفلوريدا، بليلة 22 مايو 2025. فاللي صار بهذيك الليلة إنه في مرأة اسمها سيلستين وورد عمرها 57 سنة رجعت للبيت مع مرت ابنها بعد سهرة حلوة ومرتبة قضوها في أحد المطاعم. كان في أكل وشرب وانبساط، يعني ليلتهم كانت فل. الله يا أنوس، يا رب حماتي تكون زي هاي. ثواني يا حلوتي ما تستعجليش لأنه هاي السهرة انتهت بالدم. فجأة وبدون مقدمات الجو توتر بينهم، فصار بينهم مشادة كلامية قدام أطفالهم بالبيت. عين حزتهم وما صلت على النبي. ويا ريت انتهت على هيك، لأنه اللي صار بعد هالشي ما بتقدر تصدقيه يا حلوتي. خليني أحزر، أكيد تصالحوا واعتذروا من بعض. لا مش هيك. الحما راحت على المطبخ وجابت سكين، طعنت كنتها 4 طعنات قدام أحفادها. يا رب حماتي ما تكون زي هيك. فلما اجت الشرطه لقوا الضحيه غرقانه في دمها على الارض، لانه حالتها كانت حرجه نقلوها على المستشفى بهليكوبتر. وبس بلشت الشرطه بالتحقيق وسالوا مين اللي طعنها، واحده من الطفلتين حكت انه امها وجدتها كانوا بتجادلوا، وفجاه جدتها طعنت امها طعنات متتاليه وحاولت تقتلها. وبس حققوا مع الحماه حكت انه كنيتها لكمتها في وجهها اكثر من مره، وانه هي كانت بتدافع عن حالها وعشان هيك طعنتها. فاي هيك الواحد بدافع عن حاله يا حجه؟ فكري نفسك جون ويك. والغريب يا حلوه انه الضابط اللي حقق معها كتب انه ما في اي اعراض ضرب في وجهها. وبس راح المحقق على المستشفى واستجوب الضحيه، حكت انه حماتها طعنتها بعد ما قضوا سهرة شرب مع بعض. فتجادلت هي وحماتها على اشياء ما كانت ذكراها لانها كانت سكرانه وقتها. ستوب يا انوس، حليت القضيه. سبب الجريمه هو الكحول. انا معك يا ساذج انه الكحول بتذهب العقل، وعشان هيك اصلا الاسلام حرمها. بس الموضوع ابعد من هيك يا حلوه، لانه اغلب متخصصين علم النفس علقوا على انه اللي صار نتيجه غيره وغضب وكبت طويل انفجر مره واحده. هون بيصير السؤال، ليش بالاغلب علاقه الحماه بزوج بنتها او بشكل خاص علاقه الحماه بكنتها بتكون مليانه توتر حتى لو كان الظاهر انه في موده بينهم؟ الحماة لغويا يا حلو من الجدر حمى، ومعناها الحماية والدفاع. فالحماة نظريا كانت المفروض تحمي العلاقة. في العصور القديمة الحماة كان لها مكانة كبيرة، زي انه هي اللي تختار الزوجة وتقرر مصير الزواج كله. وفي الصين القديم الكنة كانت بتعيش في بيت الحماة تخدمها حرفيا، لانه كان عندهم نظام اجتماعي اسمه الشاو، وبتعني احترام الأكبر. والحماة هون كانت فوق القمة. فعلى العكس من الثقافة الغربية اللي كانت تخاف من الشيخوخة، كان تقديس كبار السن هو القاعدة الأساسية في التقاليد الصينية القديمة، لدرجة إنه طول العمر كان ميزة عظيمة بتميز الإنسان هناك. أما في الوقت الحالي ما كانت الحماة مختلفة عن زمان. فعند الثقافة الغربية الحماة غالبا بتكون نكتة جاهزة. فلو رحنا على الأفلام الأمريكية حنلاقي إنه دور الحماة تتدخل في بيت العيلة وبتتحكم بالطبخ، وبتعطي ملاحظات عن تربية الأولاد، وممكن تشتري لبس مش على قدهم وتجبرهم يلبسوه. فممكن تحكي له تعال لي يا ولد، شفت تيتا شو جابت لك؟ جبت لك بلوزة جدك ادوارد الله يرحمه، البسها حتريحك زي ما ريحته. فيروح الولد يحكي لها شو هاي كبير كثير ومو حلوة، فترد عليه يا كلب يا ابن الكلبة، هيك امك علمتك؟ يا حج استهدي بالله، امه شو دخلها؟ ولد صغير ولا هو كبل على البشر وخلاص. أما في العالم العربي فالموضوع أعمق من هيك. فمجتمعاتنا العربية الحماة أحيانا بتكون أم ثانية، وأحيانا بتكون قائد أركان حرب باردة ما بين المطبخ والصالون. ففي أفلام كثير خلت الإعلام يأخذ الحماة كعنصر درامي أو كوميدي ساخر، زي فيلم الحموات الفاتنات اللي بيحكي عن سمير الشاب الوسيم اللي في أوائل العشرينات وبيشتغل بشركة مقاولات وبتزوج من نبيلة حب حياته، ولا بعد كم يوم هوبا بتقرر أم نبيلة تنتقل عندهم للبيت وتعيش معهم. فتروح أم سمير تغار وتنتقل هي كمان عندهم عشان تكون جنب ابنها، وهون بتولع بين الحماتين. فبقرر سمير إنه
يدور لحماته على عريس ليخلص. صراحة فكرة جهنمية جد. بس بعد مشاكل الحموات وبعد مقالب ومواقف كثيرة بتقرر نبيلة وإمها إنهم يتركوا البيت ويبعدوا عن المشاكل. فهون انهارت الحياة المثالية اللي كان بيحلم فيها سمير. أما في السينما العالمية فعندنا فيلم مونستر إن لو اللي بيحكي عن تشارلي البنت البسيطة اللي بتحب كيفن الشاب الوسيم. فبقرروا يتزوجوا وكل شيء كان مثالي ووردي لحد ما ظهرت ام كيفن فيولا اللي قررت تكون خط دفاع عن ابنها. دفاع بس مش بالحب، لا، دفاعها كان بأسلحة فتاكة اسمها التحكم والتدخل وعمل المشاكل. فالحما بهذا الفيلم كانت عامله زي تطبيق مضاد للفيروسات، بس بدل ما تحميك من الفيروس هي نفسها الفيروس. استر يا رب. كانت تخترق خصوصيتهم وتعمل لهم اختبارات نفسيه بدون اذنهم وتقرر من عندها انه البنت مو مناسبه لابنها. طبعا نتيجه هاي الافعال كانت المشاكل دائما بسبب امك حكت وامك عملت، فالتوتر كبر بينهم بالبيت. والزوج يا عيني محشور بالنص بين المطرقه اللي هي زوجته والسندان اللي هي امه. اصلا هاي هي دائما الوضعيه الكلاسيكيه للرجل المتزوج بالوطن العربي. فبتلاقي قاعد بالصالون وبراسه ألف نيله وكافي خير وشره، فجاه مرته بتطلع له من تحت الكنباي: حسن قول لامك ما تتدخلي في حياتنا. بتروح امه بتطلع له من الثريا وبتحكي له: حسن مرتك رفعت صوتها علي، يا خساره الحفاضات اللي لبستك اياها وانت صغير، اذا انت زلمه اضربها وطلقها. فتروح تولع بزياده بينهم، وحسن يا روحي اللي فيه مكفيه ومخنوق، فبنخنق بزياده وبسحب حاله وبتركهم وبنزل على القهوه مع اصحابه الهمل وبفضفض لهم. عشان هيك يا انوس انا مستحيل ابدل اصحابي بمال الدنيا كله، هم اللي بيهونوا علي مصايب الحياه. تحيه لكم يا اصحابي يا صيع. فعلا يا حلو الصيع هدول عاملين زي قهوه الصبح، فشله بحلوش مشاكل بس بخلوك تضحك وانت شايلها. وممكن هاي الافلام بتبالغ عشان تعمل سيناريو كوميدي، بس بالواقع يا حلوي في كثير متزوجين بيعيشوا نسخ مصغره من هاي الافلام كل يوم. فالحماه بالفيلم كانت بتختبر الصبر وحدود الزوجين طول الوقت، وهذا عشان الفيلم بده يعطي للجمهور درس انه لو ما نحط حدود من البدايه الحماه ممكن تتحول من ام محبه لوحش اجتماعي كوميدي لكن مرهق نفسيا. وهذا بوصلنا لسؤال انه ليش الحماه بتحاول تلعب دور هذا الوحش؟ علم النفس يا حلو بيحكي انه العلاقه عاده بين الحماه والكنه معقده اكثر من علاقه الحماه والصهر، وهذا لاسباب عده، منها انه الحماه بتكون بتسعى انه حياه بنتها تكون سهله وزواجها يكون مستقر، فغالبا بتبعد عن اي مشاكل مع الصهر طول ما هو محترم وملتزم في بنتها على المدى الطويل. وعلى فرض يا انوس كانت الحماه شرانيه وبطبعها قادره زي حماتي، هل ممكن العلاقه تكون معقده بينهم بنفس تعقيد علاقه الحماه والكنه؟ الحمد لله انه حماتك قادره خليها تضبك لاني تعبت منك. بس جوابا على سؤالك، لا يا حلوي، باغلب الاوقات علاقه الحماه بصهرها ما بتوصل لنفس تعقيد علاقه الحماه بكنتها، والسبب انه علاقه الحماه والصهر بيلتقي فيها المنطق بالعاطفه. كيف يعني؟ حشرح لك. انت بتعرف يا حلو انه الرجل بطبعه انسان منطقي، قراراته بخذها بالعقل والمنطق، على عكس المراه انسانه عاطفيه اغلب قراراتها مرتبطه بالعاطفه بعيدا عن المنطق. فبهاي الحاله وجود الصهر اللي بيتعامل بالمنطق راح يمنع انه التعقيد والمشاكل تكبر مع الحماه، لانه ممكن اذا شاف حماته عم ترتكب افعال خاطئه او عم بتحاول تتدخل بحياتهم يمشيها ويسلك، وممكن يحاول يفهم دوافع حماته من هاي الافعال، على عكس علاقه الحماه والكنه اللي بتلتقي فيها العاطفه مع العاطفه بدون اي منطق. فاي تصعيد بسيط من الطرفين ممكن يؤدي لحرب عالميه. فبتلاقيهم بيختلفوا على اشياء بالاغلب الرجل بيشوفها اشياء تافهه، زي لما الحماه تيجي تحكي للكنه: ليش طبيخك مالح؟ الله يعين ابني حبيبي شكله من زمان ما اكل اكل زاكي. فتروح الكنه ترد عليها: لا طبيخي مو مالح بس انت بيعجبكيش العجب. فترد الحماه: وفوق ما انت فاشله بالطبخ وبترد علي جواب. فترد الكنه: وفوق ما انا متحمل ابنك النسوانجي وبتحكي عني، روحي عيب على ابنك بدل ما بتحكي عني. فتقولها الحماه: صح معك حق، ابني عيل جزمه، لانه لو كان مورجيك العين الحمراء ما كنت استرجيتي تحكي معي هيك. ترى انا قاعد بينكم وسامعكم، احترموني. وهل لازم نجاوب على سؤالنا اللي سالناه: ليش الحماه بتحاول تكون وحش اجتماعي؟ ليش بتكون احيانا سبب النزاعات بين الزوجين؟ نشفوا رؤي الزوجين. اللي بيصير يا حلوي انه الام بتكون مرتبطه بابنها ارتباط عاطفي شديد، وكانت اصلا لسنوات اهم مره في حياته. فجاه الابن بتزوج وبتدخل الكنه على حياه الابن كعنصر جديد، فهون الام بتشوف انه الكنه خطفت ابنها منها، فالشعور اللي بتحس فيه الام هون هو الانسكيورتي او انعدام الامان، سبب انها شايفه انه في مره بنص عمرها وخبرتها اللي اكتسبتها من الحياه، مره بعمر بنتها عم بتشاركها عائلتها وعلاقتها بابنها. فهون الحماه بتدخل بمنافسه غير معلنه مع كنتها، بتحاول تقطع حياه ابنها وزوجته. فالكنه بدورها بتبلش تحس انه الام ماسكه ابنها بشكل مبالغ فيه. فعند هاي اللحظة سيداتي وسادتي ببلش صراع خفي بين الحماة والكنة على اهتمام الابن والسيطرة على الأمور الثانية، والزوج يا عيني واقف بالنص مش عارف لمين يحكي حاضر. فانعدام الأمان عند الحماة بيكون له تأثير نفسي عليها بعدة أشكال، زي الغيرة العاطفية بسبب شعور الحماة بفقدان الدور والمكانة، والغيرة أصلا يا حلو من أكثر الصفات الشائعة بين النساء. وهون الحماة ما بتطيق فكرة فقدان مركزها المؤثر على عائلتها، ممكن كمان تحس بالخوف من التهميش بسبب شعورها إنه الكنة عم تاخذ مكانها بالقرارات والمشاعر. وممكن يا حلو
حلوة تشوف انه غيرة وخوف الحماة مبالغ فيها، بس بالنسبة لإلها بتشوف انه تضارب القيم بينها وبين كنتها بيعمل تهديد لهوية العائلة، خصوصا اذا كانت الكنة من ثقافة مختلفة او إلها عادات وتقاليد واسلوب حياة مختلف عن عائلة الزوج. فالحماة هون ما بتشوف افعالها غيرة، لا هي اصلا بتبرر اللي بتعمله كلمات زي انه انا بحافظ على ابني او انه انا بعرف مصلحته اكثر منها. فهاي هي خطورة الامر، انه الحماة مو شايفة نفسها غيورة او عم تقتحم حياة ابنها، بالعكس هي شايفة انها عم تحميه وبتحمي هوية العيلة، بس بالواقع هي بتنافس كنتها على قلب وعقل الابن. وبالاغلب يا حلوة مشاعر الحماة السلبية من غيرة وخوف بتضل تحت السيطرة، بس في بعض الحالات لما تتراكم الخلافات ويغيب التواصل ممكن هاي المشاكل تنفجر بشكل مؤذي. افهم من كلامك انه انا وحماتي مستحيل يكون في بيننا مودة، يعني مستحيل تحبني، انا عارفة حظ النيلة ب60 نيلة. لا يا حلوتي، مش بالضرورة مستحيل يكون في مودة بينك وبين حماتك، بس احيانا بيكون وجود مودة عميقة هو اللي صعب جدا، بيكون في علمك السبب في هالشيء مش شخص بقدر ما هو مرتبط تركيبة العلاقة نفسها. يعني حماتي مش شريرة، بس لسه ما فهمتش. انت روقي يا شيخة وهدي وانا حفهمك. صعوبة المودة الحقيقية بين الحماة والكنة ترجع لاسباب كثيرة، منها تضارب الادوار العاطفية. زي ما حكينا من شوي، الحماة كانت لسنوات المرة الاهم في حياة ابنها، وفجأة ظهرت مرة تانية غيرها لتأخذ هذا الدور. فحتى لو الكنة والحماة كانوا طيبين وزي العسل، الا انه بيكون في بينهم تنافس غير واعي على اهتمام الابن. هو ليش بيعاملوا الزوج على انه حيوان اليف؟ يا جماعة انتم بتحكوا عن انسان له حقوق وحريات. السبب الثاني سلطة الام مقابل استقلال الزوجة. زي لما الام بتكون بتتحكم في قرارات ابنها والزوجة بدها استقلال قرارات حياتها الزوجية، وهون اي تدخل من الحماة الكنة بتعتبره تهديد لخصوصيتها، واي رفض من الكنة الحماة بتعتبره قلة احترام. وعندنا السبب الثالث اختلاف القيم والعادات، لانه الحماة والكنة من جيلين مختلفين وتربية مختلفة، واصلا نظرتهم للحياة مختلفة. فبتلاقي انه احيانا طريقة الطبخ وتربية الاطفال ممكن تتحول بينهم لمعركة اثبات مين الصح، فبتلاقيهم بيختلفوا على كم ملعقة ملح المحشي بيحتاج. والسبب الاخير الغيرة الاجتماعية، فبتلاقي انه بعض الحموات بقارنوا نفسهم بالكنة من ناحية الجمال والشباب او نجاحها مع الزوج. الحماة بتعامل نفسها على انها النسخة الاصلية، وكنتها هي التحديث اللي لسه ما نزلش. اتقي ربنا يا شيخ، المرة بعمر بنتك. فهاي المقارنة المستمرة هي اللي بتمنع تكون راحة ومودة حقيقية. طيب وانا يا انوس، انت مالك يا حلوي؟ انا ليش حماتي بتكرهني؟ اوكي ما بتحب كنتها عشان بتنافسها، بس انا على شو بدها تغار مني؟ على شعر رجلي؟ احنا حكينا يا حلوي انه بالعادة فرص حدوث توتر بعلاقة الحماة والصهر بتكون قليلة، بس فعلا احيانا الحماة ممكن ما تحب صهرها، وغالبا هالشيء له جذور نفسية واجتماعية واحيانا عاطفية، بس الاسباب تقريبا متشابهة مع اسباب عدم تقبل الكنة. فالاول انها بتحس الصهر صار له تأثير اكبر على بنتها، وبيعرف اسرارها بوجه قراراتها بعد ما كانت الحماة متعودة انها اقرب حدا لبنتها، فهون بتحس بالتهديد والغيرة. واللي بيزيد الطينة بلة، بنتها اللي من اول اسبوع زواج بتبطل تقدر تتنفس بدون قرة عينها، وبتنسى مكان المطبخ في بيت اهلها. مش قادرة أتنفس، جيبوا لي أحمد. والسبب الثاني هو غريزة الحماية القوية عند الأم تجاه بنتها، فبتضل تراقب الصهر بعين الشك، خصوصا إذا كان نسوانجي، فأي خطأ صغير منه بتفسره على إنه خطر على بنتها. وأحيانا غريزة الحماية عند الأم بتكون زايدة عن اللزوم، فمستحيل تأمن وتوثق بحدا ليعتني في بنتها، فممكن ترفض الصهر وتنتقده حتى لو كان محترم ومنيح زيك يا حلوي. النسوان دول ما بيعبيش عينهم غير التراب. ربنا يكون في عونك يا حماية. وطي صوتك، قاعدة وراك. لا مبين شكلها قادر كثير، بمزح معك يا حلو ما تخافش. والسبب الثالث المعايير العالية او التوقعات غير الواقعية، زي لما الام بتكون بتحلم انه زوج بنتها يكون بمواصفات معينة زي الثروة والتعليم والمكانة الاجتماعية، فاذا الزوج ما طابق هاي الصورة المثالية الام ممكن تحس انه بنتها تنازلت او غلطت باختيارها، فبتلاقيها على الطلعة والنزلة بتوجع راسك بابن خالتها الطيار اللي تقدم لبنتها ورفضته. والمشكلة ابن خالتها محامي مش طيار، وانحبس هو وموكله من اول قضية يا شيخة توكسي. وفي اسباب تانية زي انه الام والصهر بنتها من خلفيات ثقافية أو اجتماعية مختلفة، فبصير بينهم فجوة في الفهم والتقبل. وممكن تكون الحماة بطبيعتها متسلطة وبتحب يكون لها سيطرة على كل القرارات، فوجود الصهر بيقلل مساحة تدخلها بحياة بنتها، فبتنزعج شوي. على ما يبدو انكم مفكرين انه الحماة هي المشكلة، بس في الواقع المشكلة مش في الحماة كشخص، المشكلة بتكمن بإدارة العلاقة، لانه العيلة بالاصل دائما مكان حساس، واذا ما في حدود واحترام متبادل حتى الام ممكن تتحول لمصدر توتر. النوس حلوك عنده سؤال ممكن اسأله؟ بعرف حتسألني عن كيف ممكن تكسب حماتك. لا كنت بدي اسألك عن كيف ممكن اخلص منها. ما هو تقول دمك اللزج هو اللي بخلي حماتك مش طايقاك. ركز معي ولا ركز. فعشان تكسبوا الحماة انت وحلوتي في البداية لازم نحاول نفهم الحماة، وعشان تفهم الحماة لازم تستبدل الحكم على التصرفات
التعاطف، لانه هي بالواقع مش شخص شرير، هي حاسه بانعدام الامان وحاسه انه بيتم استبعادها والاستغناء عنها، وكلنا كبشر بنسعى انه نكون محبوبين، فهون المطلوب انه تلاقي ارضيه مشتركه بينك وبين الحماه. فشوف شو هي الاهتمامات المشتركه اللي بتساعدك تعمل جسر تواصل فعال معها. مثلا يعني لنفترض الحماه متيمه بالطبخ، شوفي لك وصفه اكل جديد ممكن تعجبها وتناقشوا عن الوصفه. او انت يا حلوه اذا مثلا حماتك بتحب رياضه معينه، شوف لك مقال بتحكي عن فوائد هاي الرياضه وتحاوروا فيها بدل ما بتتجادلوا بالمشاكل، وخلوا التواصل بينكم واضح دائما. يعني على فرض يا حلوتي اجت حماتك وعلقت على طريقه تربيتك لاولادك وعملت فيها مرشد ثقافي لإلك، هو مش ضروري تعلي الليفل وتصرخي زي جون سينا، بكل هدوء وبكل ادب احكي لها انا بعرف انه غايتك تساعدينا، بس نصحك لإلي قدام الاولاد بضايقني، وبعرف ممكن تحكي لي انت بتعرفش حماتك كثير قادره وهذا الاسلوب ما بتقدره، بهاي الحاله اعطيها الاولاد وخليها هي تربيهم، ساعتها راح تخاف وتهدى. وانت يا حلو على فرض اجت حماتك وحكت لك انت فاشل انا بعرفش على شو بنتي حبتك، احكي لها حماتي بدك تفاحه. او اذا اجت وحكت لك انت نسوانجي وتافه، احكي لها حماتي عندك شيء خربان بالبيت بدك اصلح لك اياه. فحماتك كيوت بس انت تدردح ويعرف كيف يتعامل معها. فعشان هيك افضل شيء ممكن نعمله من البدايه هو انه نرسم حدودنا بشكل واضح، وهاي الحدود بنرسمها باوقات الهدوء والموده. واذا كمان كان على الفاضي والحماه بتتجاوز الحدود اكثر واكثر، خلوا شريككم هو ينظم علاقتكم مع الحماه ويأكد على ضروره انه كل شخص يحترم حدود الثاني. والاهم من كل هذا انتبهوا من الالغام العاطفيه. كيف يعني؟ انا بحكي لكم. لنفترض انه حماتكم بتكثر كثير من التلميحات الساخره او اللي ما إلها داعي، هون اللي مطلوب منكم تحافظوا على هدوءكم قدر الامكان، لانه حماتكم بالعاده مو غايتها تخرب حياتكم، غايتها تحافظ على مكانتها بس بقدر ذاتس ات. ولازم تفهم انه اهم شيء راح يحافظ على صحتكم النفسيه وعلاقتكم مع الحماه هو تقليل التوقعات. فمع الاسف مش ضروري يا حلوي دائما تكون صديق مقرب لحماتك، بكفي تكون معها ودود ومحترم. وانت يا حلوتي تخلي عن فكره انه كل لفته طيبه منك حماتك راح ترد عليها بالمثل او بالتقدير. اعملي المنيح لانك حسيتي انه الصح، مش لانك بتتوقعي شيء بالمقابل. واذا حسيتوا انه الاجواء مشحونه كثير فمش مشكله انه ننسحب شوي ونرتب حالنا من اول وجديد. فمش ضروري تكون بكل الجمعات العائليه. وانت يا حلوي مش ضروري ترد على كل مكالمه. احيانا افضل طريقه عشان تحمي علاقتك باي حدا هو انك تعطيها مجال صغير للتنفس. ولازم نعرف انه الحماه مش شخص شرير وكمان مش ملاك، هي مو اكثر من شخص بحب اولاده وبدها يكون لها دور في حياتهم، بس احيانا هذا الدور بيزيد عن حده واوقات بيضيع بزحمه الحياه. فالموضوع مش كله شخص بقدر ما هو صراع على الدور والمكاني ممزوج غريزه الحمايه والخوف من فقدان التاثير. والحقيقه انه احنا كلنا ممكن بيوم من الايام نكون مكانها ونحس نفس شعورها. فخلينا نغير الصوره النمطيه المعتاده عن الحماه، لانه في الاخر كلنا بندور على بيت يكون فيه حب مش حرب. وتذكروا انه كل ما كانت المجادله اقل كانت الحياه اطول واجمل. وتذكروا كمان انه من اتقن فن التغافل عاش ملكا. واحيانا ممكن تكسب قلب الحماه بهديه بسيطه، وممكن تكون لكم ام تاني اذا حست بالامان. وزي ما حكت جيسي كور على مسرح تيد توكس فيك ات تيل يو ميك ات، يعني اذا ما كنت قادر تتقبل حماتك وتحبها اتظاهر انك بتحبها ومتقبلها لحد ما يصير هذا التظاهر حقيقه. فخليك ذكي وقرب منها بدون ما تركز على صغائر الامور، وتعاطف معاها وحاول تفهمها بدون ما تصدر احكام. في النهايه يا حلو ويا حلوتي بوصيكم تشربوا مي كثير وتتمرنوا باستمرار وتشتركوا في القناه لحتى تشاركوني في رحلات الاستكشافيه الجايه. واذا كنت متزوج وعندك حماه او كنت على باب زواج وحيصير عندك حماه، ابعثوا هذا الفيديو لحماتكم ووفروا على حالكم العناء. بالنسبه لي هاي الحلقه راح اخلي حماتي المستقبليه تشوفها مباشره، عشان اذا فكرت تزعجني راح اشتري لها تفاح واصلح لها البيت.